هالو، السلام عليكم، زفله، وان شاء الله يا ربي تكونوا لاباس. voilà حبيبتي، اني غبت عليكم بزاف مع الدراري، يكونوا قاعدين في الدار ما نقدروا نديروا والو. المهم، وكانوا وصوني بزاف الناس على هاد la recette. الناس شفتهم بزاف déjà يديمونديو بزاف هاد la recette تاع التجاعيد، وانا ça fait longtemps منين نديرها ما نستغناش عليها. نكذب عليكم الا قلت لكم نستغنى عليها، ما نستغناش، parce que جربت بزاف بزاف حوايج ما نفعونيش. كنت نشري les crèmes يلحقوا حتى 80، يعني 80 دولار ولا plus، والله ما نحاولي التجاعيد. هذه هي المكونات عندنا غير في الدار. واش هذا ما كان نسحقوا غير البيض، راح نزيدو شوية عفايس mais ماشي حاجة. البيض حبيبتي vraiment والله ينحي التجاعيد، ما تستغنيش عليه، même مليح الحب شباب، يرطب لك وجهك. vraiment البنات البيض راهو هايل. راح نزيدو له حوايج واحد اخرين لازم. مهم حبيبتي، واش عندنا؟ عندنا داك البيض، راني يعني درت الصفر هنا ودرت البياض هنا. après واش راح نديرو؟ راح نعملو مغرفه هكا برك، ماشي يعني vraiment معمره تاع العسل، parce que vraiment العسل راهو يرطب الوجه وكاع يتيك. هاي ليك نرمي هذيك المغرفه تاع العسل. العسل تاني تمليح الحب شباب، مليح ال cicatrices. المهم لو كان تلقاي العسل وديريه وحده هكا لوجهكم، vraiment واو، العسل مليح للوجه. المهم حبيبتي، واش راح نديرو؟ انا راح نخلط bien هاد العسل مع هاد البيض، نعاود نولي عندكم. راني عاود وليت عندكم حبيبتي بعد ما يعني خلط مليح هذاك البياض. شوفوا كيفاش ولا هكا شغل رغوه. واش راح نزيدو له؟ راح نزيدو له بشوية شوية. ما حاش نقول لكم شحال تحطوا فرينه، انا نحط وبعد نتيا تقدري تحطي وراكي تخلطي حتى يعطي لك، يعني ما تسحقيهاش ديريها vraiment liquide liquide، وتاني ما ديريهاش تاني يعني شغل يابسة هكذايا ومن بعد ديريها في وجهك. هذه هي، هذا واش راح ندير، هذا واش نسحقوا لحبيباتي، ما نسحقوش حاجة كبيرة. و vraiment البنات والله هذه جربتها، ما نستغناش عليها. هاد الوصفة هذه ما نستغناش عليها. هذه هي اللي يعانيو بزاف. شوفوا بالنسبة لهذوك الخطوط الرقيقة حبيبتي، راح تنحيها لك في اقرب وقت، يعني باش نقول لك ما تبطاش، بالخف تنحى هذيك الخطوط الرقيقة. بالنسبة اللي عندهم يعني التجاعيد يعني vraiment بزاف بزاف، يكونوا يعني vraiment محفورين مليح، هذوك واش نقول لك، مع مداومه، ما نقولكش مع راح تداومي عليها، ما لازمش تراطي، يعني ديريها. هذه هي حبيباتي، هذيك قلت لكم خطوط الرقيقة، اني قلت لكم في يعني بالخف تلقاو باللي تنحت هذيك الخطوط الرقيقة. وبالنسبة هذوك اللي vraiment محفورين، هذوك التجاعيد اللي vraiment عندكم، هذه بالك نزيدوا لها شوية فرينه. هاي لك نزيدوا لها فرينه، هاي لك. هذا ما كان حبيباتي الوصفة تاع اليوم، يا قلت لكم ما تكلفش بزاف. وراح نقول لكم تاني لهذاك الصفر البيض c'est normal، ما راحش ترميه ولا تخليه هكذاك. راح نعطي لكم تاني واش انا كي نديرهم في زوج باش ما نرميش هذاك الصفر البيض. الا لميوتو بزاف ديروها frites omelette، ما ترميوهاش، بصح باش ما تخسروش يعني vraiment هذيك الصفار. واش راح ديروا له؟ هاي ليك حبيباتي، شوفوا كيفاش راح يكون القوام تاعها غير هكذا. وشنو حبيباتي باش نعطي لكم، هذه تندار داخل فريجيدار، تغطيها. شوفي الا عندك علبة صغيرة يعني تغطيها هكذا في البلاره تاع الزجاج هذوك الصغار وتغطيها وديريها داخل الفريجيدار. كل ما تجي ديريها تنحيها وديريها داخل، ديريها في وجهك، راح ما نقولكش قعدي 15 minutes ولا راح ديريها تقعدي، تقدري ديريها حتى نص ساعة حتى تلقايها تيبس. وشوفوا والله البنات كي نديرها ولا غنحس مخي هكذا يجبد من هاد الوصفة، تلمو تجبد يجبد هكا وجهك، تلقاي مخك والله تحسي راك شي وحده ويجبد فيه. سيها حبيبتي ورجعي لي في les commentaires. هذه هي، نتوما تخليو هاد الوصفة. على وجهكم، ونقول لكم تقدر تلحقي حتى 30 minutes، ما حدير لك حتى حاجه. تخليها في وجهك، ومن بعد اذا حبيتي تقشريها، انا كنت نقشرها هكذا بشوية شويه. الا ما حبيتيش، عجزتي، surtout الخدامات يحبوا liquider ولا راكو تعرفوا ما عندهمش مساكن الوقت، même حنا des fois ما عندناش الوقت. وشنو انا بصح كي نشوف تلفزيون اللي نديرها كي نكون قاعده. ونزيد نوصيكم واحد الحاجه، شوفوا، لازم ترقدوا الدراري باش ديروها، parce que تبداو ديروها تبداو تهضروا، non، عمركم ولا ديروا la crème هكا للتجاعيد ولا كيما لبان الذاكرة هذاك وديريه وتهضري. انا جربتهم، لازم ما تهضريش، ديريهم تقعدي هكذاك حبيبتي. هذه هي باش ما نعطلش عليكم. وكاين تاني هذاك الصفر البيض، باش ما نرميوش، تقدري تزيدي له فروماج، تقدري تزيدي له yaourt nature. انا الكثره ما نكذبش عليكم، ندير له yaourt nature هكذا كيما راهو، نزيد نخلطو، نرمي له yaourt nature ونديرو على وجهي، نديرو يعني plusieurs fois، خاطرش غير نخليه ينشف نزيد deuxième couche، troisième couche، وهي في وجهي ونخليه حتى ينشف. après ان شاء الله كي تكملي كاع اغسلي وجهك بالماء tiède normal. هذه هي حبيباتي الوصفة تاع اليوم، ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله تجربوها وتقولوا لي يعني واش. انا ما نحبش، انا مانيش vraiment هذوك اللي يحلفوا، اقسم بالله انا ما نحبش هكذاك نحلف وكاع. جربيها، انا نقول لك جربيها. ما نحبش نحلف باش تطلع la chaîne ديالي نبدا نحلف لك ونقسم لك non. حبيتي كيما يقولوا انا نعطيت لك الوصفه، حبيتي تجربيها تجربيها، انت اللي تحكمي، ماشي انا اللي نحلف لك. هذه يا حبيباتي. كاين واحد المكون تاني vraiment البنات راهو هايل. وشنو هدايا؟ اكليل الجبل ولا le romarin. vraiment البنات vraiment جربوه، هايل هذا. تقدري زعما شغل تغسلي به، تنقي به وجهك، vraiment هايل مليح le romarin، مليح للوجه، التجاعيد، vraiment هايل التجاعيد هذا le romarin، اكليل الجبل. انا راح نحط لكم فيديو صغير في la fin، راح تشوفوا الطريقة كيفاش عملته. ماشي حاجه، juste برك تغلي اكليل الجبل في قرعه، يعني في كاس هكا ما اكليل الجبل. après تخلي هذاك اكليل الجبل يقعد لداخل، وبعدين يعني تصفية، وكي تصفية راح تعصري له واحد المغرف، يعني يبرد، وراح تعصري له واحد المغرفه صغيرة تاع القارص تاع ال citron. وسيداتي ديريه في الفريجيدار، ما تخليهش برا، parce que sinon يكون هادو يتعفنوا هكا ولا يطلقوا ريحه ماشي مليحه. هذه هي حبيبتي بالنسبة لهذاك le romarin هذا، ديريه شغل تمسحي به وجهك ولا تنقي به وجهك، vraiment مليح بزاف التجاعيد. بصح انايا vraiment ما نستعملش بزاف هذا، ما نستعملوش بزاف، نعجز، نكذب عليكم نعجز، على بالي même نتوما تعجزوا، بصح معليش، من داك واحد يديرو خطره في زمان ينقي به، معليش. هذا داخل فريجيدار. بالنسبة لهدايا باش ما تنساوش، 4 jours c'est fini، ما لازمش تزيدوا له فوق ال 4 jours. انا déjà هاد الشويه اللي راكو تشوفوا حبه بيض ومع هاد الفرينة راح يعطي لي 4 ايام سوسوه، 4 ايام تجي سوسوه في وجهي، ما يزيدوا ما ينقصوا، راح يجي 4 ايام في وجهي. هذه يا حبيباتي بالنسبة لهذاك البياض البيض والصفر، كما قلت لكم ديروا له غير yaourt nature. هذا تقدروا ديروه même تحت عينيكم هكذا وين كان les yeux cernés وكاع ديك، surtout اللي عندهم التجاعيد بين العينين، تقدري ديري هدايا تحت عينيك وين يكونوا هكذا تجاعيد تحت عينيك، وين le tour تاع العينين ديالك، تقدري ديريها تحت عينيك، ما تخافيهاش، ما حاش يضركم. وشنو بصح نقول لكم 4 jours pas plus، ما تزيدوش، parce que البيض sinon ماشي مليح، يولي اللي قعد فوق 4 ايام ماشي مليح. هذه يا حبيبتي بالنسبة للوصفه هذه. après كي تغسلوا، انا نقدر ندير انا نهار ندير هادو، هذه نستعملها صباح وهذه نستعملها في الليل كي تجي نرقد، نقعد نشوف la télé ونديرها، après نشلل وجهي. حبيبتي هادو هما ما نستغناش عليهم. oui، ما قلت لكم شحال من خطره، هادو ما نستغناش عليهم، surtout هاد الزيت تاع جوجوبا، vraiment البنات ما نستغناش عليهم في فصل الشتاء، vraiment ما نستغناش. هو vitamine E. انا قلت لكم chaque fois واش نحب ندير، نخلطهم، ندير قطرات شوية من الجوجوبا. هذا الجوجوبا vraiment مليح للتجاعيد، وهذا اللي ال vitamine E، vraiment البنات جربها، surtout جربوه، surtout اللي عندها هذوك النسمات vraiment واسعين في وجهها ولا، vraiment البنات راهو هايل. انا نخلطهم les deux، ما نستغناش عليهم. هادو هما. انا بعد ما ديروا كاع هادو تغسلوا، ديروا تغسلوا وجهكم، après ديروا هادو. هذه يا حبيباتي. après لازم لكم شوية ماساج، نكذب عليكم يا بهذيك اللي ندير بها ماساج ولا بيدي، انا الكثرة ندير بيدي نتبع ماساج باش يمشيو هذوك الدمومات هذوك في وجهنا، لازم باش ما يقعدوش هذاك التجاعيد. ونوصيكم تاني واش تاكلوا les fruits، oui c'est ça، les fruits والماء. هادو ما لازمش تحبسوا منهم، les fruits والماء. vraiment البنات راهو vraiment مليح la peau. انا نحب déjà ناكل ال mangue وكاع. شوفوا سيداتي la peau تاعي ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. هذه هي حبيباتي. وبالنسبة شريت واحد هذا في دولار vraiment البنات هايل، ينقي يعني كاع يديك. نشريها نستعمله في وجهي ولا تقدري تستعمليه même في يدك، شتو يديكم حرشه ولا وجهكم. هذا شوف، ها شوفوا كيفاش داير، تقدروا تلقاوها في والمارت، تقدروا تلقاوها في دولاراما. vraiment البنات هايل، تحطيه شمخي يعني وجهك، شمخي كاع وجهك، après t'appliquer هذا على وجهك، تقدري ديريه قلت لك même في يدك، ويرطب الوجه ويقشر هذاك الوجه ديالكم. ديريه على وجه مشمخ ولا يدين وديريه هكذا، خاطر راح يرغون، هذا شغل يرغون. هذه يا حبيبتي اللي عجزت دير الماسك هذاك تاع القهوه، هذاك تاني vraiment البنات ما تستغنوش عليه، الماسك تاع القهوة ينحي القشرة même مليح للتجاعيد. المهم حبيباتي باش ما نعطلش عليكم، وحبيت نفيدكم بواحد الحاجة انا نستعملها بزاف في الشتاء. كشتو في الشتاء vraiment stress، هاد الاكتئاب هذا مع حنا surtout هنا في كندا، باش نقول لكم la neige، البرد، نقول لكم واحد stress واو واو واو. و vraiment تاني عندنا بزاف ما حبطناش للجزائر، واش نقول لكم رانا presque يعني 3 سنين ما حبطناش للجزائر. vraiment والله توحشنا توحشنا، توحشت ماما، توحشت خاوتي، المهم surtout ماما توحشتها بزاف بزاف. ان شاء الله يا ربي يطول عمرها ويطول كاع يعني العمر تاع امهاتكم واللي توفاو ربي يرحمهم. هذه يا حبيباتي. وحبيت نجيب لكم برك واحد الحاجات انا نستعملهم بزاف هكا في الشتاء. واش قلت لكم نكونوا مستريسيين بزاف في وسما. انا شفتهم القباقب يشربوا كاع يديك هادو، ما حنا تاني نشربوا غير هما يشربوا، شفتهم بزاف يشربوا هادو. وانا عجبتني هذه كيف فيها المغنيسيوم والكالسيوم plus vitamine D، حنا نسحقوه بزاف في الايامات تاع الشتاء، وين حنا مو شوية الاكتئاب محمد سيدي نحينا الاكتئاب. وبالنسبة هذه انا comme عندي تساقط يعني تاع الشعر كي درت شوية بروتين، هذه مليحة la peau، مليحة للتفرتين، مليحة للشعر. هذه هي اللي حبت نخليها لكم la photo تاع هذه. وهذه هذا قلبت عليه اذا parce que شريت وحده هكذا وكان vitamine D كان فيها جيلاتين، ردوا البال، انا هذه ما فيهاش جيلاتين وفيها ما شاء الله فيها بزاف. هذه هي حبيباتي، ان شاء الله يا ربي يعجبكم la vidéo تاع اليوم. نسيي نزيد نجيب لكم des vidéos واحد اخرين، وانتم حبيباتي ما تنساوش like، j'aime، وتبارطاجيو على حباباتكم même هما يستفادوا، وانا تاني باش تشجعوني شوية باش نزيد نجيب لكم وصفات واحد اخرين ولا كاش خريجة درتها نزيد نحطها لكم في la chaîne ديالي. هذه هي حبيبتي، انا نخليكم مع فيديوهات اخرين. bye.